بدنيا وعسكريا، وهي مدرسة وطنية وعسكرية بامتياز. إنجاز الطرق وفك العزلة. حنا درنا خدمة عسكرية، service militaire، parce que c'était la classe spéciale 49 premier semestre. هي ال service national بدا 49 deuxième semestre. حنا كي عدنا من les grandes écoles دارونا في la classe spéciale، وعلى جال هذه اللي تكوننا في الاسلحة، وعدنا ثاني مكونين ثاني. حنا كونا جماعة ثاني تاع ال service national اللي جاو من بعدنا كوناهم، وعلى الاساس اللي بعثونا للشرق الاوسط، ومن بعد امقالا 1 امقالا 2. وهذا الشيء وكل هذه الفترة هذه يعني فادتنا ياسر في كيما نقولوا في la vie، كيما نقولوا la vie civile نتاعنا. رسالة الشباب، الخدمة الوطنية واجبة، و c'est une école de formation des hommes، تكوين الرجال.